بولے یہاں سے اللهم إنا نستعين اللهم إنا نستعينك جی ونؤمن بك ونتوكل عليك الخير یہاں دیکھیں ونتوکل علیک ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك جی ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد إياك نعبد ولك نصلي ونسجد ونسجد وإليك نسعى وإليك نسعى ونحفد ونحفظ ونرجو ونحفد کلیئر کرے ونحفظ ونرجو رحمتك جی ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق شاباش اس کو کل یاد کر کے آنا ہے ٹھیک ہے کل سب اس کا